السلام عليكم، مرحبا بكم حبايبي. هذا المحاضرة اللي راح نسولف فيها عن توب داون أناليسيس. أوكي، معناها التحليل من الصفر. هذا المسمى اللي الأجانب يسموه، أي بمعنى التحليل من الصفر. توب داون يعني تحليل من فوق، من الفريم العالي وصولا للفريم الصغير. حلو. فأنا حاليا على الجي بي بي يو اس دي، الباوند دولار. تمام. وهسه راح أحل يعني لكم من الصفر، خفض يعني أكو واحد يعني شوي عنده ضعف في التحليل وما يعرف منين يبدي. فهاي خوش فكرة. فالمهم، أم هذا التحليل بتاريخ 19/8. فراح أحل نفس الوقت أقول يعني تحليلاتي عن هذا الزوج وشنو أتوقع المستقبل. فخلونا نبدي. أوكي. أول شيء تروح على فريم الديلي. طبعا أنا ستايلي بالتحليل أبدي من الديلي وهبوطا. أكو ناس يروح على الويكلي. أوكي. ويشوف مثلا خاف إحنا يعني على الويكلي واقفين على منطقة مثلا مال طرف، فيحددها هيك ويعرف إذا مثلا السعر يسوي ريتريس يعني عفوا يسوي ريجكت أو يعني يرفض السعر. يعني مثلا هيك منه يحاول إنه يصعد لفوق. تمام. بس حاليا راح نركز على الديلي. تمام. آه مثل ما قلنا بالماركت ستراكشر بأول محاضرة. آه يان دورة هيج هابط مثلا شوي عشان دخل هنا. اوكي. راجع اسود. اوكي. ترند يا هابط يا يكون صاعد ويا يكون عرضي، بس العرضي ما راح نسولف عليه، ما راح نستخدمه من الأساس. فعندنا هنا لا تلاحظون شنو عندنا ترند هابط. اوكي. فحاليا هنا السعر كان مسوي منطينا بريك اوت ستراكشر، يعني انه قال لنا انه الترند بعد مستمر هابط. اوكي. فهنا السعر تمام من سوى بريك اوف ستراكشر معناها المناطق اللي هنا هي بارد يعني قابلة للاستخدام. اوكي. فهاي المنطقة اللي هي راح نعتبرها منطقة العرض مالتنا. فعموما بعد ما نختارها ونجي هيك نحددها. حلو. هاي المنطقة حددناها حاليا على اليومي. وراح ننزل على ال4 ساعات. اوكي. طبعا ال4 ساعات هو أيضا مكون حركة هابطة. أوكي. فإحنا يعني على اليوم متوقعين الهبوط، لأن مثل ما سولفنا بفيديو ال- الفريمات الزمنية. أوكي. إنه هو مكمل الريتريس مالته على 4 ساعات. أوكي. فيحتاج إنه يهبط حاليا. تمام. فحاليا هنا يعني مكسر كل الليكويديتي هو. حلو. منطي liquidity وبنفس الوقت break out structure. حلو. فهبط هبطة قوية. تمام. أثناء ما هبط أوكي حاليا أكو شوية احتمالية إنه مثلا يرجع لهنا ويكمل هبوط. تمام. ليش؟ لأن أخذ liquidity وسوى break out structure. فواي نوت يعني مثلا يجي هنا يكمل هبوط. اوكي. واذا ما تدري من هنا لهنا اوكي يعني عادي. فحاليا هنا شهدنا هنا على الصفحة المقابلة عندنا هاي منطقة الطلب على فريم ال4 ساعات. هاي هي آخر منطقة يقدر الباوند يو اس دي، الباوند دولار، يقاوم بها. إذا كسرها فإحنا مستمرين بترند هابط، يعني بعد إنه خطة قاعد تستقبل. تمام. وإذا مثلا هيك منا نسوي ريجكت فممكن إنه يكون حديث ثاني، بس أنا حاليا أتوقع إنه يكسر هاي المنطقة وينطلق لجوا. فممكن إذا ارتد منا ندخل يا مثلا لحد هنا كي حتى يعني نشوف شنو ممكن يحصل هنا. فعلى العموم ننزل على فريم الساعة. تمام.
هاي المنطقة محددناها على ال4 ساعات. أوكي، تقريبا 43 نقطة. فهاي هي المنطقة اللي على فريم الساعة. إيش قد حجم هاي المنطقة؟ أوكي، 21 نقطة. تنزل مثلا على الربع ساعة لو ما عجبك الستور مثلا، قل هيك شي تمام. فأنت ممكن إنه تسوي سيل أوف أو تبيع مثلا هنا، أو مثل ما قلنا إنه أحيانا بالكونفirmation يعني السعر يوصل بس على منطقة ال4 ساعات الشمعة، أو منطقة العرض اللي محددة على ال4 ساعات، ويهبط بدون ما يروح على الساعة. فأنت أول ما يدخل منطقة العرض اللي على ال4 ساعات حاول تنتظر confirmation. تمام. فمثلا هيجي. أوكي، حاول تنتظر confirmation حتى تدخل يعني وبالك مرتاح مثل ما نقول. تمام. ف نعمل change of character، وممكن إنه يهبط فعلا. يعني بدنا نشوف إنه السعر ممكن يسوي ريتريس، والفيبوناتشي مقارنة بمستوى 88. فالمنطقة نسميها اكستريم أو كلش غالية يعني. حلو. فنرجع. تمام. شخصنا على فريم اليومي. تمام. لو مثلا كسر هاي المنطقة، أتوقع إنه السعر راح يرتد لهاي المنطقة. أوكي، ليش هاي المنطقة؟ الجواب بسيط. أنا هي مسألة توقعات يعني ما أعلم الغيب ولا أي شيء. ليش توقعت هاي المنطقة؟ لسبب كلش بسيط، إنه عندنا liquidity، ترند لاين liquidity، وسولفنا إنه هذا النوع ما نريده موجود. أوكي، لأن راح يخرب علينا ويعتبر نوع خطر، والحيتان إنه يدورون من هذا المكان إنه ينوخذ. فممكن يطول أسابيع حتى السعر يوصل لهنا، الله أعلم. بس حاليا ممكن إنه يعني ممكن يرتد منها هيك ويكمل يعني. فتبقى إنه هاي منطقة خطرة. أنت إذا تشوف مناطق خطرة فلا تتداول بدون confirmation. فهيك كملنا التوب داون اناليسيز. وإذا شفتوا إنه هو بسيط، هو فعلا بهالبساطة، بس ناس يعني معقدته. تمام. فهذا هو التحليل من الصفر. فمنطينا نعطيك ستراكشر يعني هالمنطقة بالغ تقدر تستخدمها. فلهنا نكون خلصت كل شيء. شكرا على المشاهدة. أشوفكم إن شاء الله بالمحاضرة الجاية اللي راح نسولف بيها عن الأهداف والتريد مانجمنت وهاي السوالف. فأشوفكم على خير. مع السلامة.